آية، شو فيكي؟ شو فيكي يا جنية؟ No, no. ليش؟ Busy. قال ما بدها تصور، busy. تعالي، تعرفي عمو بعبع؟ تعالي، busy. شفتوا مثل هالشغالة اللي عندي شو حطت كيس فوق راسي. يلا قولي لهم สวัสดีค่ะ. สวัสดีค่ะ. สวัสดีค่ะ نية. How are you? مين؟ Yes. عمو بعبع؟ عمو بابا, how are you? Fine مدام حلوة. Fine. وينك يا عبد الرحمن؟ مين عم بينادي علي؟ لك انا مرتك، مانك سمعان؟ شو بده مرتي فيه؟ اتصلوا لي في الاذاعة، اتصلوا لي في الاذاعة انه في برنامج اسمه بلا تشفير. وليه مرتي؟ وليش عم تتفرج على هالاشكال؟ هلا بقول لك ليش. الأولاد ما عم بيناموا، قلت لها ليش ما بيناموا؟ قلت لهم لأنه مثل القرود، بدنا نخلي بابا أبو طويلة، بابا أبو طويلة والعم بابا يشوفوا ويروحوا بيناموا. عرفت ليش يا عبد الرحمن جوزي؟ لكن هلا فوتي على غرفة النوم يا مارا. Hi سناب، شو أخباركم؟ شو عاملين الليلة؟ رجعت هم على التليفون. Look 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 look. انت صورت انا اللي بالنص، يعني ما بدك انزل لك لتحت لتحت تبعون امبارح عشان ما شعرك يصير ابيض، لانه انت ختيار، عرفت؟ صور انت لنشوف.